السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لدروس يلا إيطاليانو وإحنا مع درس الألوان. كلوري، الألوان معناها بالإيطالي كلوري. 14 بالإيطالي كوارتوريديتشي، 14 بالإيطالي كوارتوريديتشي. الثلج أبيض، لانيفي إي بيانكا، الثلج أبيض، لانيفي إي بيانكا. الشمس صفراء، السولي إي جالو، الشمس صفراء بالإيطالي، السولي إي جالو. البرتقالة لونها برتقالي، لارانشا إي أرانشوني، البرتقالة لونها برتقالي، لارانشا اي ارانشوني. الكرزة حمراء، لاتشيلجا اي روسا، الكرزة حمراء، لاتشيلجا اي روسا. السماء زرقاء، التشيل، السماء زرقاء، التشيلو اي ازورو، السماء زرقاء، il cielo è azzurro. العشب أخضر، l'erba è verde، العشب أخضر، l'erba è verde. التربة بنية، la terra è marrone، التربة بنية، la terra è marrone. السحابة رمادية، la nuvola è grigia، السحابة رمادية، لا نوفولا اي غريجا. إطارات العجلات سوداء، لي روتي سونو نيري، إطارات العجلات سوداء، لي روتو سونو نيري. ما لون الثلج؟ أبيض بالإيطالي، ديكي كلوري اي لانيفي بيانكا، ديكي كلوري اي لانيفي بيانكا. ما لون الشمس؟ اصفر، ديكي كلوري اي السولي جالو، ما لون الشمس؟ اصفر، ديكي كلوري اي لسول، ديكي كلوري اي السولي جالو، السولي جالو. ما لون البرتقالة؟ برتقالي، ديكي كلوري اي لارانشا ارانشوني، ما لون البرتقالة؟ برتقالي، ديكي كلوري اي لارانشا ارانشوني. ما لون الكرز؟ احمر، ديكي كلوري اي لاتشيلجيا روسا، ما لون الكرز؟ احمر، ديكي كلوري اي لاتشيلجيا روسا، ديكي كلوري اي لاتشيلجيا روسا. ما لون السماء؟ زرقاء، ديكي كلوري اي التشيلو ازورو، ما لون السماء؟ زرقاء، ديكي كلوري اي التشيلو ازورو. ما لون العشب؟ اخضر، ديكي كلوري اي ليربا فيردي، ما لون العشب؟ اخضر، ديكي كلوري اي ليربا فيردي. ما لون التربة؟ بنية، ديكي كلوري اي لاتيرا ماروني، ما لون التربة؟ بنية، ديكي كلوري اي لاتيرا ماروني. ما لون السحابة؟ رمادي، ديكي كلوري اي لانوفولا غيرجا، ما لون السحابة؟ رمادي، ديكي كلوري اي لانوفولا غريجا. ما لون إطارات العجلات؟ أسود، ديكي كلوري سونو الروتي نيري، ما لون إطارات العجلات؟ أسود، ديكي كلوري سونو لروتي نيري. وبكده انتهى درس الألوان. طبعا هذا بعض الألوان، فإن شاء الله يكون عجبكم. فويس ريكورد مرام عبد الله إبراهيم فطاني، فيسبوك نيم مرام عبد الله فطاني، تسجيل صوت مرام عبد الله إبراهيم فطاني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.